ما راح يخلصوا منها نتيجة اللي عملوه. غلط غلطة عمره هو وكل اللي شاركوا بالموضوع، بده يحلها ما فيها شيء، يسلمنا 7000 واحد من الجيش والشرطة هيدي الأمن العام، يسلمنا 7000 شاركوا بالهجوم وخلص. شو بدكم فيهم يسلمكم اياهم؟ يا اختي 7000؟ أنا 7000. نحن في عوايد عند العرب، في دية بسموها، يعني انت اذا راح لك قتيل بيجي العائلة المقابلة لإلك بتقول لك شو بدك دية، او بتقولي له ديتي زيارتكم، او بتقولي له انا بدي مال، او بتقولي له انا بدي استلم القاتل. انا بدي استلم القاتل، لا بدنا مال منه ولا بدنا نسامح ولا بدنا ننسى. في عنا 7000 شهيد، يعطينا 7000 واحد يسلمهم للشيخ حكمت، يسلمهم لفصائل السويدة. ما بده شيء شاركوا بالهجوم، بده 7000 واحد بس، ال 7000 واحد ليقتلهم، ما بده لا مال ولا يصالح، بده يقتلهم، بده 7000 واحد. يطلع لك معنا 7000 قندرة، 7000 كلاش على شاربك. انت ما عندك شارب، على شارب الهجري وشارب ميليشيات الهجري وعصابات الهجري. احنا والدولة السورية اللي بدها تطالب وتحاسب كل ميليشياتكم وتقتص من كل واحد شارك بقتل قوات الامن او المدنيين من ابناء السويداء البدو. ماشي يا وئام وهاب، بده 7000 واحد، كل واحد فيهم صرمايته براسك وبراس الهجري.